انا ما قلت لك ما تضرب الجهال، ما قلت لك ما تضربهم. احنا باي زمن؟ انت لازم اوديك للكجول، مثل المجول لازم اوديك، ليش تضربهم؟ بس سيادة المحافظ يعني ما يصير، ما تكلم ولا كلمة. انت ما تكلم، شنو ذنبهم هاي الاطفال؟ هاي الاطفال شنو ذنبهم؟ هاي طفل شعره طويل، شنو ذنبه؟ انا ما قلت لك؟ احنا اي زمن؟ اي زمن تضرب انت طفل؟ ما يصير. هذول لازم تعاملهم بكل رقاوه. ما يصير، انت طفل اقل، انا راح اوديك على المجهول. زين؟ ما تحكي ولا كلام. شو تقول لي الله بعدين؟ تضرب طفل بالمسطره، هسه هاي بالمسطره انا ضربك؟ هاي كافي؟ هسه هذا كافي؟ انا راح اعطيك حسابك هسه، خلصنا تصوير، عافية، خلصنا تصوير، انت خوش طالب خوش تمثلين، خلصنا تصوير هسه كملنا، راح نعطيك حسابك، راح نعطيك 30 مليون ونعطيك قاع. احنا شو نسوي؟ نطب مركز شرطه، نطب مكانات، نصور، انا احاسبكم، اتجاوز عليكم، انتم شو تسوون؟ سكتوا. هيجي راح نقشمر الشعب العراقي، نصعد، احتمال يخلوني وزير، فلازم بهاي الطريقة، غير طريقه ما راح يخلوني، انا ما راح يخلوني، فهيجي انا محافظ راح اضحك على العالم، اقطع عني تصوير.